جيزي يقدم لكم هذا البرنامج. السلام عليكم، صحة فطوركم وصحة سحوركم. اليوم راح نحكو على العفايس اللي ماشي normal واللي حنا نشوفوهم normal. الحاجة الأولى هي كلمة الدار. الكلمة تاع الدار هذه باينة اللي هي السكنة، mais حنا في ال langage ديالنا الدار هذه تعني la famille. تسمى au lieu الواحد ما يشقي روحو يقول يما ولا اختي ولا مرت عمي ولا عمتي، يقول الدار. هباك يا خو، البارح الدار دخلوا للدار صابوا الدار مزرزقه بالماء خو. بصح كيفاش شغل عندكم دار داخل دار؟ ما فهمتش. لا لا، الدار الدار. على بالي، قلت لك انا حانوت داركم. لا لا، الدار تعرف الدار. شكون؟ حتى نقول لك الدار دار. داركم. حتى نقول لك العجوز يما. ايه الحرمة مليحة. حاجة واحدة اخرى هي كي نكونوا نقصروا من داك نهضروا زوج كلمات متعاكسين في جملة واحدة. هاد التصويره بدلتو، راه زيد زيد نقصها شوية، زيد نقص. نزيد ولا نقص؟ زيد نقص لها يا خو. كيفاش نزيد نقص؟ صغرها. نزيد، بصح قولي صغرها. شفيت عليه هذا. عبالك شفيت يا خو، بصح راني ناسي كاع وين شفتو. اسمع، نروحو نقعدو شوية، من الصباح حنا قاعدين واقفين عبالك. قاعدين واقفين. اللي يكون يهدر معاك كي تقولهم له يفهم normal، وهو تاني يرجع لك بزوج كلمات واحد اخرين متعاكسين. اسمع، انا داك البنادم ما نزيدش نهضر معاه، ما نزيدش نخدمو، السيد يحرق لي مخي. تقول لي انت. بصح انت علاش راك تاكل في روحك؟ ناكل روحي؟ ماكش تشوف، شو ارمي عينك لك شو يدار. رمي عيني؟ لا، نحي راسك نحي راسك. نحي راسي. نمشي نشوف. mais حنا عندنا هادية normal، mais ال problème حنايا دوكا tellement والفنا العنف هدايا ولينا نهضروا بالضرب، نضرب دارا، نضرب عدا، نضرب الدويشه. Bon، حنا هضرنا على الضرب وعلى العنف، تما دوكا نعطيكم conversation تاع زوج عباد هما في بالهم راهم يهضروا normal. باه ضربتها بواحد التحميمه يا خو fort. دخلت عند موح ضربت فيها واحد الساندويتش عجب. الجماعة اللي فاتت ضربتها بواحد العومه يا خو، شو نقول لك؟ البارح يا خو دخلت عيان مطوي، ضربتها بواحد الرقده مازال ما نط. اسمع، ما تهيقلش من الكاميرا هذه، نروحو نضربو دارا. ولو كان يتحملوا فينا ال virage. صح، هذيك كنت خايف منها نقلب. حاجة واحدة اخرى ثاني هي كي كنا صغار بكري، كي قبل ما يخترعوا la sonnette، على كل حال كي واحد يدقدق في الدار وتقول له شكون، يقول لك انا. Oui شكون؟ انا انا. شكون؟ انايا. انا. انا انا. فرحات. ايوا فرحات، عباك نسيت راحت فيه كاع. نسيت اسمك. Ça va. كالعادة l'épisode تاع اليوم خلاص، الله غالب ما كانش épisode ما يخلصش. كان معكم ديزا جوكر، اتهلاو في روحكم، سلام. كاين واحد ال boucher مسكين ضرب يدو بشاق ولا ردها. جيزي قدم لكم هذا البرنامج.